السلام عليكم الحباب ديالنا. اليوم جيناكم فيديو جديد غنقدمو معكم لحم الراس. ها هو على طريقه غنصايبوه بالحمص. غندوزو معكم المقادير، غتشوفوا معنا المقادير. نديرو ها هو غنديرو هنا بسم الله. ها هو كيفاش الشكل ديالو. عندنا العطريه هي، عندنا معلقه ديال الخرقوم صغيرة، عندنا معلقه ديال قزبر حبوب صغيرة، عندنا راس معلقه ديال البزار، عندنا سكينجبير معلقه صغيرة ديال السكينجبير، عندنا الكمون حتى الاخر تيطيب. هذا غنديروه دابا ما غنديروش. عندنا هنا قبطه ديال القزبر ها هي، عندنا واحد البصله مشلضه وواحدة اخرى غنقطعوها طويلة، عندنا واحد جوج حارات هما خلينا هنا، عندنا واحد طريف الحامض حتى هو من بعد، عندنا واحد جوج روس ديال الثومه ها هي، جوج روس ديال الثومه. نديرو هاد البصله الثومه كنحكوها على حساب كلشي. طريف الحامض تا فين نديرو. عندنا شوية الزعفران، غير شوية، غنقربو كلشي في خطره الا الحمص. الحمص غنخليوه حتى يطيب اللحم. هاد البصله كيفاش نقطعوها، كلها كيفاش غيبغي يقطعها يقطعها. عندنا هنا تقريبا كاس الماء كبيرين، ها هو كاس الماء كبير. تزيدو شوية الزيت، زيدو ما زيدو بلاش. ها هي كمية ديال الحمص وعلى حساب كل يقدر ديري غير شوية، تقدر. انا عندي هنا رابعه تقريبا. ايوا صافي خليكم معنا، حنا غادي نسدو عليه حتى يطيب، غنرمو عليه الحمص ومن بعد غندوزو معكم ديريكت للتقديم. يلا بصحتكم وراحتكم. هكا اللي عنده كوكوط كتسد يديرها في كوكوط كتسد باش ما ياخذش لكم الوقت. انا اعوذ بالله من قلت انا غادي نجهد عليه البوطه في الاول، حيت عندي الكوكوط ما كتسدش، غنجهد عليه في الاول، وفي الثاني من غيغلى غندير البوطه القصديره وغادا نقصها باش دغيا كيطيب، حيت هو الا جهدتي عليه والكوكوط ما كتسدش راه ما غيطيبش دغيا وغادي يبقى خصك تزيدو الماء. الا نقصتي عليه البوطه ما كتزيدو لا ما لا والو، هو كيطلق الماء وكيطيب دغيا. وجربوا هاد الطريقة وغتشوفوا. يا الله السلام عليكم.